السلام عليكم. حنا في لاميزو ديال فولكسفاغن اودي كاينه في طريق مراكش جديده. اليوم معنا تيروك. هاد السياره اللي صراحه زوينه. كانت برا، كاينه في لي مارشي اوروبيان وداك الشيء، ولكن ما كانوش ما دخلوش المغرب. المهم جا الوقت دابا دخلوها، دونك مزيان. هي كتسمى سوف اوربان، لكن زوينه تبارك الله. بانت ليا حيد دقه مقدره مخدومه داكشي هو هداك. هاد تيروك 2021 اللي كتبان لكم قدامكم دابا. هادوك اللي ليد كيشعلوا، فيهم ليد كيشعلوا بالنهار وفيهم هادو اللي كيشعلوا فيهم السينيالات كما كيبان لكم. فوالا ديكور زوين الصراحه، جو زوينين تما دوك السينيالات هكاك. ملي ما كيكونش السينيال راه كيشعل فيهم ليد بيض. دونك هادو اللي فار كما كيبانوا لكم زوبتيك كي دايرين. هذا اللوغو جديد ديال فولكسفاغن. الزوبتيك كتشوفوا. هاد تيروك فيها موتور 2 لتر، 143 دي اس جي. فيها كاع لي فيرسيون اللي فيهم هاد الموتور. كاين الفيرسيون ديال الكونفور كتبدا ب 289 الف درهم. كاين الديزاين 305 الف درهم، هي هذه اللي معانا فيرسيون ديزاين. كاينه فيرسيون سبور 335 الف درهم. كاينه اكستريم اللي هي توب اوبسيون 350 الف درهم. دونك هنا كما كتشوفوا هنايا ليكزوست ديكوراسيون ديال ليكزوست. فوالا كما كيبان لكم صراحه مخدومه. هي في ستيل كوبي، هي سوف كوبي زوينه الصراحه. لي جونط الومنيوم، كونتور ديك الباكيت كرومي الفوق كما كتبان لكم. هذا الفوق مع الجاج مع البيبان حتى القدام. جونط 17 215 توصي 17. بنو طاي ديال البنو، طاي ديال الجونط 17. ونشوفوا الانتيريور. دونك كلشي كيعرف الكاليتي ديال فولكسفاغن، دونك هي ناديه خدومه. نعاود نذكر هاد الفيرسيون اللي معنا هي فيرسيون ديزاين كدير 305 الف درهم. ديال فولون ملتي فونكسيون كوير. اللوغو جديد ديال فولكسفاغن في الفولون. هنايا الكاتر بيت الكتريك، الريغلاج ديال الريتروفيزور اكستيريور. بواني كرومي هاديك ديال الفاغوياج الريغلاج ديال الفار هاديك فيه اوتوماتيك الضوء كتريغلو من تما. فوالا الفولون مخدوم تبارك الله. الكونتور انالوجيك. كاين الكوكبيت كاين في فيرسيون اكستريم.
عندها اكران تاكتيل، بوست راديو. في الجناب ديالو كيجيو لي سورتي ديال الكليمه، لي سورتي ديال الكليمه. هي لا كليم مانيوال نكتبها لكم. فوالا هي ديال الباركين رادار. هي لي دو بور يو اس بي ديال الشارج داكشي. مود فيتاس اوتوماتيك دي اس جي. هنايا فرانمان الكترونيك افيك بوطون اوتو هولد. سباس درونجمون هذا في كويسات ولا شي حاجه، السوارات اللي بغيتي. هاكو دوار سنترال. البلونش دو بور كيف كتبان لكم خدومه زوينه بصراحه. هنايا بواطاغون. اوكي كارنيتير. لي سياج توب. شوفوا لي سياج اريير. طوموبيل واخا سوف صغيره ولكن سباسيوس. هذا غير السياج ديال القدام زيد اللور شويه بزاف. دونك مزيانه. لا كودوار سنترال اريير افيك اسباس ترونجمون ديال كيسان داكشي. فوالا هنايا لي سورتي دير ديال الكليمه تا هما كاينين افيك دو بوار يو اس بي ديال الشارج ديال التليفونات. هنا الطابلو دبور كما كيبان لكم زوين الصراحه مخدوم. دونك هي نادير غنشوفوا الكفر. فوالا الكفر السعه ديالو 445 لتر تبارك الله كبير. شوفوا كاين شلغوط سكور معرفتش غير مع الدولة محيدينها ولا شي حاجه ماشي مشكل. دونك فوالا دونك قلنا تيروك 2021 هي فيها موتور 2 لتر تي دي اي 143 شوفو avec boîte vitesse DSG 6e 6 rapports automatique. فيها 320 نيوتن متر. الكونسوماسيون 5.5 ميكست. كاينه 6 في لافيل. دونك لي زوبسيون اللي فيها 6 ديال لي زيرباغ ABS USB. داكشي ديال السيكوريتي كاين في كاع لي فيرسيون بربعه بهم فيهم هادشي ديال لي سيكوريتي فيهم 6 ديال لي زيرباغ. دونك كاين هذيك الاكستريم فيها الكليم اوتوماتيك بيزون اليماج اوتو دي فو ديتيكتور بلوي فو دو جور اليد. حتى لي فيرسيون العاديين فيهم هاد فو دو جور اليد اللي قدام. دونك كاميرا دروكيل ديتيكتور دو فاتيغ فو روج اليد. فيهم جونت 18 بوس لي فار ديريكسيونيل فرانمان الكتريك افيك اوتو هولد. دونك والكونتور كيكون كوكبيت في العامره ديالها كما قلنا. فوالا بالنسبه لي بري نعاود نقولهم. كاين الفيرسيون اونتري دو غام الكونفور 289 الف درهم والديزاين 305 الف درهم هي ديال اللي معنا دابا. فيرسيون سبور 335 الف درهم والفيرسيون اكستريم 350 الف درهم. دونك فوالا الدراري هادشي اللي كاين. كنتمنى تكونوا استفدتوا خديتوا معلومات كافيه على تيروك. بون كنشكركم.